مساء الخير أحبائي وأعزائي. من جديد، ماذا يحدث في العالم؟ ماذا يحدث هذه الأيام؟ واقعة جديدة، واقعة نيارة أشرف تتكرر بالمثل في بلد غريبة. تفاصيل: شهد أحد الشواطئ التونسية جريمة قتل بشعة ذهبت ضحيتها فتاة في العقد الثاني من العمر بعد أن طعنها صديقها وسدد لها طعنات بواسطة سكين في الظهر، ليقدم على الانتحار بتسديد ضربة لنفسه بالسكين، وذلك بحسب ما أكده مصدر تونسي لوسائل إعلام محلية. يأتي ذلك بعد سلسلة من الجرائم البشعة التي راح ضحيتها عدة فتيات أبرزهن نيرة أشرف أمام جامعة المنصورة والفتاة إيمان أرشيد في الأردن. أكد مصدر أمني تونسي أن الجاني من مواليد 1992 كان على خلافة مع صديقته، وبعد أن قامت بنشر صورة لها عبر شبكة التواصل الاجتماعي فيسبوك وهي بصدد السباحة بشاطئ الرمال في مدينة بنزرت، حيث توجه إليها إلى نفس المكان وقام بالاعتداء عليها بواسطة سكين قبل أن يطعن نفسه بنفس السكين. وقد تدخل أعوان النجدة التابعون للحماية المدنية التونسية على الشاطئ لتقديم الإسعافات الأولية إليها قبل نقلها إلى المستشفى الجامعي الحبيب بنزرت، قبل أن يتم الإعلان عن وفاة الفتاة متأثرة بإصابتها مساء أمس الأربعاء، في حين ما زال الجاني في العناية المركزة وقد وصفت حالته بالخطيرة. كانت النيابة العمومية التونسية قد أذنت بفتح القوات الأمنية في مدينة بنزرت تحقيقا في الحادثة، مع اعتبار المعتدي بحالة إيقاف إلى حين استكمال العلاج، ليتم لاحقا عرضه على القضاء التونسي. ماذا يحدث في العالم؟ هل وصلت هذه لكل هذا الكلام؟ هل وصل بنا إلى هذا الحد؟ أصبح الجنون والتفكير كل الشباب في هذه الأمور الضيقة؟ هل أصبح شبابنا وشباب الغير أو شباب العالم كل تفكيره بهذا الهزل الرهيب؟ حقيقة الأمر إنها أمور صعبة جدا جدا، ولا أستطيع أنا أو غيري تخيلها، ولكن رحم الله هذه الفتاة، والله قادر على يعمل الصالح دائما من أجل هؤلاء الشباب. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وانتظر تعليقاتكم، لايكاتكم وتعليقاتكم واشتراكاتكم في هذه القناة، وانتظر أيضا تعليقات السلبية سواء أو كانت الإيجابية. ولكم مني حب وتقدير وسلام، وأشكر كل من يجتهد دائما لعمل الخير. مساء الخير أحبائي وأعزائي. ما زالت قضايانا القضايا المسيحية، قضايا الأقباط ما زالت شاغلة الفكر والرأي العام. صراحة الموضوع زاد عن حده، واحنا مش عارفين ان كانت دي حقائق ولا هرتلة ولا ده كلام على الفاضي. كل شوية اختفاء اختفاء اختفاء، عودة عودة عودة. اوكي، انا ما عنديش ادنى مشكلة. اختفت، رجعت، ايه سبب الاختفاء ورجعت ازاي ورجعت ايه؟ كل الشكر للامن انها رجعت، بس نعرف ليه اختفت ورجعت ليه، عشان ما يبقاش كلام هرولة على الفاضي. أسرة مسيحية بتناشد وزارة الداخلية، عايزة للكشف عن مصير ابنتهم المختفية مارينا سامي ببني سويف. كتب لينا الصحفي جندس قدسي بجريدة أنباء اليوم: نشدت أسرة القبطية ببني سويف وزارة الداخلية التدخل لبذل الجهد عشان يكشفوا عن مصير ابنتهم المختفية مارينا سامي 19 سنة، يعني ما زالت قاصرة، واختفت يوم الثلاث الماضي أول امبارح أثناء التوجه من منزلها
بمركز سماسطة إلى مدينة بني سويف لحضور كورس تعليمي، مفيش أدنى مشكلة. وقال والدها سامي ميخائيل إن بنته بتدرس بكلية الآداب جامعة بني سويف قسم ألماني في سنة أولى، وراحت إلى بني سويف عشان تحضر كورس تعليمي، وذلك قبل الانتهاء من امتحانات نهاية السنة والمقرر لها آخر مادة الأربعاء الماضي، ولكن لم تصل إلى مقر الكورس وتليفونها اتقفل، وراح عمل محضر باسم شرطة سماسطة، لكن حتى الآن ما زال مسارها مجهول. وقال أحد الكهنة إن الفتاة حضرت يوم الأحد الماضي القداس وهي خادمة بالكنيسة، ومفيش أي مشاكل لديها مع أسرتها، والاختفاء غامض، وهو واثق في الأجهزة الأمنية اللي هتكشف ملابسات الأوضاع وإعادة الهدوء لأسرتها، وإن الأجهزة الأمنية تبذل كل جهد لكشف مصيرها. وانتظر غدا أكيد هيقول لك عودة الفتاة المختفية مارينا سامي. أنا ما عنديش أدنى مشكلة ولا بشكك في الكلام اللي بيتقال ولا أي حاجة، بس أرجوكم زي ما قلتوا الست اللي برضو اختفت وجوزها عمل بتاع وقال إنها رجعت، من فضلك قولوا لنا كانت فين وراحت فين ورجعت إزاي. ومن ضمن القضايا المثيرة للغاية والمتعبة نفسيا جدا جدا لفيديو سوري بتركيا يعرض على أسرة نيرة 10 مليون جنيه دية. بيقول احنا مش عايزين نخسر محمد عادل القاتل، طب ما تساعد ولاد بلدك من اللاجئين بدل ما تخش على المصريين. قتل النفس بسهولة دي ده حاجة يعني مكيدة إخوانية تحاكى ضد مصر الكبيرة. القصة إن جه راجل سوري يعيش في تركيا بيعرض على أسرة الضحية نيرة أشرف طالبة المنصورة اللي تم قتلها على يد زميلها محمد عادل لرفضها الزواج منه، بيطلب أو بيعرض عليهم 10 مليون جنيه دية للعفو عن القاتل، رغم أن القانون المصري لا يعرف الدية. وقال الراجل في مقطع فيديو نشرته صفحة موقع القاهرة 24 على الفيسبوك: رسالتي لوالد ووالدة نيرة، بنتكم ماتت رحم الله عليها والله يجعل مثواها الجنة. وبالنسبة لمحمد عادل القاتل فهو ارتكب خطأ كثيرا كبيرا، والصلح سيد الأحكام. صلح ايه يا بني آدم يلي ما بتفهمش؟ وبيقول ياما ناس قتلوا بعدين أهل المقتول قرروا العفو عنهم بآخر لحظة، ولا تعلمون أن العفو سيد الأحكام، العفو عند المقدرة. تستطيعوا إعدام الإنسان أنتوا والعالم اللي حواليكم وبعدين تعفوا عنه، هذه شغلة كبيرة عند رب العالمين. رسالتي ليكم من تركيا وأنا أدي كلامي، إذا بتردوا فدية لمحمد بدفع لكم 10 مليون جنيه وأنا أدي كلامي، وبدكم التواصل معايا على الخاص حتى لا يموت محمد. بيقول ماتت نيرة زعلنا عليها كتير وما بدنا يموت محمد، هذا الإنسان الفقير الطيب، وفي الحقيقة هو أخطأ وجميعنا نرتكب الأخطاء، بس الراجل طيب من الطيبين وهو ارتكب خطأ كبير وأنا ضد القتل، بس لازم نلاقي حل لهذه المصيبة، ما بدنا نخسر نيرة ونخسر محمد في نفس الوقت. خسرنا نيرة ما بدنا نخسر محمد، وحسبي الله ونعم الوكيل. لو انتم موافقين راسلوني على الخاص وانا جاهز وادي كلامي. واثار تصريح هذا المواطن السوري غضب الكثير من المصريين ومواطنين في الدول العربية، وعلق حساب باسم سوسن فؤاد: يا الفلوس كتير كده، طب وزعوها على الغلابة بلاش على القتلة، وبكده بكرة هنلاقي مليون نيرة ودمهم هيكون رخيص وقدامهم مليون متبرع، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأبدت غضبها من هذه التصريحات الكاتبة والشاعرة الفاضلة فاطمة نعود قائلة:
ولماذا لا ترسل هذه الملايين لفقراء بلدك سوريا الحبيبة من اللاجئين في بلاد كثيرة وفي مخيمات إيواء على حدود تركيا اللي بتعيش فيها حضرتك ومعاك كثير من الملايين؟ حضرتك سوري وتقيم في تركيا ومهموم بمشاكل مصر والمصريين وناسي وغافل عن مشاكل إخواتك السوريين. أليس الأقربون أولى بالمعروف؟ وعجبا احذروا، هناك مكيدة إخوانية ضد مصر حتى يقال إن ميزان العدل في مصر مائل والقتلة يبرؤون بالمال، والأخطر من ذلك زيادة معدلات الجريمة والاقتتال في الشارع المصري عن طريق نشر ثقافة اللي تعرف ديته اقتله احذروا. وأبدى حساب باسم أحمد اندهاشه من محاولات إنقاذ هذا القاتل، وكتب معلقا: أنا مش قادر أفهم، هو المفروض ده تدين يعني ولا سذاجة؟ وهو يا أخي لو كان محمد اللي قتل يعرف ولا حتى فكر في رب العالمين الرحيم اللي حضرتك بتذكره، ما كانش اكتفى بالصبر والدعاء ان ربنا يعوضه ويصبر قلبه؟ ده راح بكامل قواه العقلية قتل بني ادم في عز النهار وذبحها وهي لا حول لها ولا قوة ولا حتى خاف لحظة واحدة، وكله متسجل فيديو وكلنا للأسف شفناه، وفي مننا كتير اتأذى بالأيام من قساوة هذا المشهد. واختتم الواحد لما الحزن بيتملكه والدنيا بتسود في وشه أو بتسود في وشه، يا إما بيتجه لله يا إما للعلاج النفسي يا إما بيموت نفسه، لكن يقوم يموت الناس فده لا يستحق إلا السجن الأبدي والعقاب، لأننا مش في غابة، والإعدام هو أهم شيء تم فيه. وكتب حساب باسم وردة جميلة: هو قتل النفس بالسهولة دي؟ وعلقت سحر له يا ابن بلدي عم تجيبوا ألنا كلام وإهانات لشو واقف مع قاتل قتل بدم بارد وخطط خطأ أزهق روح بريئة العفو عند المقدرة لو القتل تم بالخطأ، اعتذر واتبرع بها لمال الفقراء وين مكانه. ورأى الأخ مصطفى أكد إن ده في حد ذاته بيحرك الأحداث من بره لعمل فتنة وانقسام في البلد وجعل البلد في حالة من الفوضى. وكمان كتبت ناهية: طب ما توزع ال10 مليون على أهلك السوريين المحتاجين وموجودين عندك في تركيا، وتخلي القاتل ياخد عقابه وتتبرع بالمبلغ لأمه وإخواته. إنسان طيب قتل إنسان محترم، قتل إنسان بيضرب أمه وإخواته وبرضه محترم قتل. تحويل القاتل إنه يصبح ضحية وتحويل الضحية للقاتلة ده شغل مريسة. الجماعة ظهروا بشكل رسمي. وكمان كتب باسم سارة فهمي: روح ادفع الفلوس دي لأهل بلدك اللي عايشين في الخيام على حدود تركيا أو الأردن وبيموتوا من الجوع والبرد ونقص العلاج، وما تتدخلش في قضايا مجتمعنا المصري. ومن بين التعليقين: طب ما تساعد ولاد بلدك اللاجئين ولا الفتنة داخلة في الموضوع وانت قابض. وكمان كتبت عفاف صالح بتقول له: طب روح ارسل لفقراء سوريا 10 مليون، بدي اسألك لو نيرة كانت بنتك كنت راح تسامح وتقبل بيه؟ لا والله، لانك راح تفكر بكل لحظة ازاي تعبت على بنتك وربيتها وعلمتها
ووصلتها للجامعة، وبعدين يجي واحد متخلف ويحاول يجي واحد ويعمل نفسه ذكي ومتفوق دراسيا، يعني إنسان ناجح بكامل قواه العقلية، ويزهق روحها بأبشع طريقة عن صادق إصرار وترصد. الدية والتسامح يكونوا لو القتل كان غير مقصود، كان بغير قصد، حادث مثلها، هي جريمة راح تجر لجرائم معها لو صار هناك تسامح. وقضت محكمة جنايات المنصورة امبارح بمعاقبة محمد عادل قاتل نيرة بالإعدام شنقا، وكانت أحوال أوراقه خلال جلسة الأسبوع الماضي إلى فضيلة المفتي لأخذ الرأي الشرعي. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ما تنسوش تعليقاتكم واشتراكاتكم الجميلة. كفاية بقى، كفاية هراء، كفاية هبل. أنا منتظر تعليقاتكم واشتراككم في قناتكم، قناة الملك والأمير، القناة اللي بتحبوها وبتعشقوها. مساء الخير أحبائي وأعزائي مع قناتكم قناة الملك والأمير. واحد بيقول لي كفاكم يا مسيحيين افتراء، كفاياكم بقى افتراء، وكفاياكم كلام، وكفاياكم هري. انتوا طول الوقت بتتكلموا كلام غير منطقي، فلانة اختفت، فلانة اتعملت. النهارده بيقولوا عاجل عودة القبطية المسيحية المختفية هناء عادل بعين شمس وأسرتها تشكر الأمن. أعلنت أسرة القبطية المختفية هناء عادل بمنطقة عين شمس عن عودتها بعد اختفائها عقب خروجها من مستشفى دار الفؤاد بمدينة نصر. وتقدمت الأسرة بالشكر للرئيس عبد الفتاح السيسي وقداسة البابا تودروس الثاني والأجهزة الأمنية لجهودهم في إعادة هناء عادل. كانت كاميرا الأقباط ذهبت لمنزلهم بعين شمس والتقت بأسرتها وزوجها الذي قال إن زوجته ذهبت لأحد المستشفيات بمدينة نصر لتقديم أوراق عمل، وكانت على اتصال معه حتى استقلالها أحد السيارات للعودة للمنزل، ثم انقطع الاتصال ومنذ 5 أيام. بيقول إنها كانت على اتصال بي لحد ما ركبت العربية مع أحد الأشخاص وهي راجعة البيت، وانقطع الاتصال لمدة 5 أيام وما نعرفش عنها أي حاجة. وراح عمل محضر باسم شرطة المطرية، ولكن مفيش حتى الآن مازال مصيرها مجهول، مش عارفين عنها أي حاجة. والزوج كان بيتكلم وهو حزين جدا في حالة حزن شديد عن الأسرة وأطفاله اللي عايشين في بكاء وصراخ، وبالذات البنت الصغيرة اللي عندها 4 سنين. ونفى وجود أي مشاكل عائلية، وقال إن مفيش هناك لأي نية تانية وإلا كانت خدت كل مصوغاتها وفلوسها ومالها، ولكنها خرجت وقدمت بالفعل ورق العمل بالمستشفى عشان تختفي بظروف غامضة. طب انتوا بتقولوا انها رجعت، طب حضرتك رجعت فين وكانت فين وكانت مع مين؟ أرجوكم قولوا الحقيقة مرة عشان الواحد تعب. تعال نبص خبر تاني. النائب العام يأمر بحبس 2 اللي قاموا بقتل الشاب مينا أمير بالسنبلاويين بالدقالية بتهمة القتل العمد مع سبق الإصرار والترصد. كفاكم يا مسيحيين، كفايانا كذب ولا كفايانا معاطلات ولا كفايانا ظلم؟ أمرت النيابة العامة بحبس 2 احتياطيا 4 أيام على ذمة التحقيق لاتهامهم بقتل المجني عليه مينا أمير عمدا مع سبق الإصرار والترصد، والمقترن بجناية سرقة سيارته بالإكراه، وذلك بعدما تمكنت تحريات الشرطة من تحديد هويته وهويتهم هم كمان، وإقرارهم إنهم اللي عملوا ارتكاب الجريمة. وجاء في بيان النيابة
ورد بلاغ للنيابة العامة يوم الأربع الموافق 29 من شهر يونيو الماضي إنهم عثروا على جثمان المجني عليه وهو مينا أمير، كان على وش أحد المجاري المائية بمركز درب نجم، وخرجوه بمعرفة الأهالي، واللي كان والده أبلغ بتغيبه قبل ما يعثروا على جسمه. بالتزامن مع ذلك رصدت وحدة الرصد والتحليل بإدارة البيان بمكتب النائب العام انتشار أخبار على مواقع التواصل الاجتماعي بتضمنت الإشارة إلى قتل المجني عليه والمطالبة بملاحقة اللي قتلوه، فباشرت النيابة العامة التحقيقات. كفاياكم يا مسيحيين، كفايانا إيه؟ كفايانا ظلم ولا كفايانا إهانة ولا كفايانا إيه ولا إيه ولا إيه؟ سبرنا كتير، ولكن إحنا واثقين إن الله عادل، عمره ما هيسيب حق أولاده، لأننا في بلد فيها مواطنة، بلد فيها حب، بلد المفروض إنها ما تكونش فيها فتنة طائفية. تفاصيل وفاة فيبي سعد داخل عيادة طبيب أسنان شهير بطنطا. كباقي أو زي أي مريض لما بتروح وتشعر بإنك تعبان مش حاسس براحة، راحت الأخت فيبي إلى عيادة أشهر أطباء الأسنان في مدينة طنطا، وهي مش على دراية بإن مجرد ألمها البسيطة دي في أسنانها هتؤدي بحياتها عقب تعرضها لجرعة مخدر، لتعيش أسرتها حالة من الصدمة، خاصة إنها سابت طفلين وسط آراء متفاوتة بشأن تسبب طبيب معروف في وفاة المريضة فيبي سعد. المريضة فيبي سعد سيدة في عمر ال30، راحت لعيادة طبيب شهير يدعى عين صاد لما تقولوا على اسمه بمدينة طنطا، وذلك بعد شعورها ببعض الآلام. تاخد حقنة بنج ما يمرش عليها أكتر من 5 دقايق وحتى سقطت جثة هامدة داخل العيادة، بحسب ما نشرته صفحات مدينة طنطا على منصة التواصل الاجتماعي فيسبوك في مقطع فيديو على لسان أسرتها أثناء العزاء. وفي وقت انتشار قصة فيبي دشنت أسرة الراحلة وأصدقائها هاشتاج يحمل اسم حق فيبي لازم يرجع للمطالبة بالقصاص من طبيب الأسنان المشهور، والذي لاقى حالة من الدفاع من قبل معارفه وطلابه حول علمه أو حول العلم وتاريخه الطبي. تعليق نقابة أطباء الأسنان: وبعد الحالة التي أحدثتها وفاة المريضة فيبي سعد عبر منصات التواصل الاجتماعي، خرجت النقابة العامة لأطباء الأسنان مصر عبر صفحتها الرسمية بفيسبوك موضحا سبب الوفاة نتيجة حساسية المخدر الموضعي، إذ قالت أن الطبيب القائم على علاج الحالة المذكورة من واقع مؤهلاته العلمية وخبراته المهنية هو قامة من قامات طب الأسنان وأستاذ دكتور لجراحة الوجه والفكين، بما لا يجعل هناك أي مجال للشك في علمه وقدرته على اتخاذ كافة الإجراءات اللازمة في مواجهة مثل هذه الحالات نادرة الحدوث بأسلوب علمي ومنهجية طبية سليمة. وأكدت نقابة الأسنان في بيانها أن حساسية المخدر الموضعي للأسنان نادرة الحدوث، ولا يوجد أي ضمانات بعدم حدوث ذلك بعد أخذ التاريخ المرضي بشكل وافي أو عمل اختبار الحساسية، إذ أن الجسم يكون هذه الحساسية بشكل تراكمي عن طريق كل مرة
يتعرض فيها المريض للعامل المحفز دون أي مضاعفات تذكر حتى حدوث الصدمة التحسسية. رحم الله كل امرئ رحم الله هذه السيدة، رحمها من كل سوء، وربنا يجعلها في وسط القديسين. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم آمين. لا تنسوا اشتراككم بقناة الملكة والأمير، وتعليقاتكم الإيجابية سواء أو السلبية. شكرا لكم.